السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه تاع وجبه غداء ولا عشاء سهله سريعه اقتصاديه وبزاف بنينه. كما راكم تشوفوا هنايا عندي كميه تاع بطاطا، طبعا كل وحده دير على حسب افراد العائله تاعها. بعد ما قشرتها ونقيتها وغسلتها مليح قطعتها الى مربعات صغار. كما راكم تشوفوا نديروهم خشان شويه ماشي رقيق بزاف. حطيتهم في سنيوه اللي فرشت فوقها ورق الطبخ. درت لها كميه تاع الملح، طبعا الملح دايما يبقى على حسب الذوق تاعكم وعلى حسب الكميه تاع البطاطا. وبعد ما درت الملح راح نضيف شويه تاع فلفل اسود. هكذا هنا التوابل اختياريه، ديروا على حسب واش تحبوا نتوما. ممكن تضيفوا شويه تاع زنجبيل، شويه تاع الحرور وشويه تاع الزعتره، راح تعطينا ذوق رائع في البطاطا. ومن بعد نزيد لها شويه تاع زيت الزيتون، واللي ماشي متوفر عندها زيت الزيتون ولا ما تحبهاش ممكن تستعملوا الزيت العادي. نخلطهم كامل مع بعض بهذه الطريقه. لازم نخلطهم مليح مليح باش الحبات تاع البطاطا كامل يتشمخوا بالزيت والملح والفلفل يتخلطوا بيان. ومن بعد نفرشها كيما هكذا في السنيوه. لازم نفرشها في السنيوه، ما نخليش حبه فوق حبه، لازم تتفرش كامل. لذلك استعملوا السنيوه تكون كبيره شويه ماشي صغيره. وبعد ما نكمل نفرش البطاطا تاعي مليح ندخل السنيوه للفرن الساخن جدا على 180 درجه. نخليه شاعل غير من التحت، ومره على مره نخلط البطاطا تاعي هكذا بالملعقه والسنيوه داخل الكوشه. نخلط هذيك البطاطا مليح، ومن بعد غنشوفها طابت من التحت ولا بدات تحمر شويه، نزيد نشعلها من الفوق نحمرها شويه ونحيها. هذه هي البطاطا تاعي بعد ما طابت كيما راكم تشوفوا. هنايا خليتها حمارت شويه. شوفوا كي نتوشيها بيدي تجي طيبه، الزبده تجي تذوب. لازم تخليوها طيب حتى تولي كيما هكذا. هنا نحيها من السنيوه نفرغها في سنيوه واحده اخرى، هذه تاع الزجاج بيغكس ولا اي سنيوه متوفره عندكم. هكذا نفرغ البطاطا كامل. وكما قلت لكم الكميه تاع البطاطا كل وحده دير على حسب افراد العائله تاعها. نمشي البطاطا تاعي كامل في السنيوه، ومن بعد راح نزيد لها شويه تاع الجبن. هنا استعملت قطعه تاع الشاف قطعتها مربعات صغار، وممكن تستعملوا الجبن مثلثات وتقطعوه قطع صغار وديروه كامل فوق البطاطا هكذا. ومن بعد نجي نحضر هذيك لاصوص اللي نديرها من الفوق. نحتاج فيها 4 حبات تاع البيض. كما راكم تشوفوا 4 حبات يكونوا بحجم كبير، واذا تحبوا البيض بزياده تقدروا ديروا حتى 5 حبات. راح نزيد عليه علبه تاع ياغورت ناتور، زبادي طبيعي، ممكن تعوضوه بكاس تاع الكريمه السائله. وهنايا نضيف البصل اللي كنت قليته مليح، يعني قليته هكذا في الزيت حتى ولا كراميليزي. هاد البصل راح يضيف لنا بنه رائعه لهاد الكغادان، تجي بزاف بنينه، خاصه اللي يحبوا البصل اللي يكون هكا مقلي. صدقوني راح تعطيكم واحد البنه من اروع ما يكون. واذا كنتوا ما تحبوش ممكن تستغناو عليه. ومن بعد نزيد الطون. هنا استعملت الطون تاع الزيت، درت 2 علب. واذا كنتوا رايحين ديروا غير سنيمه صغيره علبه واحده تكفي هكذا. ومن بعد نزيد نص كاس تاع الحليب ولا كريمه سائله كيما حبيتو. شويه تاع الملح، ما نكثروش بزاف باش ما تجيناش مالحه. شويه تاع فلفل كحل، ما تكثروش. انا هنا راه دفق لي شويه بزياده بصح بعد نحيت ونقصت. ونخلط كل هاد المقادير مع بعض، نخلط مليح مليح حتى هذاك البيض يتحل ومام الطون يتفتت. وهنا كنت نسيت بياض البيض، راح نضيف بياض تاع 2 حبات بيض. اذا كان متوفر عندكم ماشي ضروري تضيفوه، فقط انا هاد البياض فضلي من الوصفه تاع الحلوه جافه اللي درتها قبل هاد الفيديو اللي قلت لكم راح نستعملها في وصفه ملحه. ضفت هنا بياض البيض نخلطه مليح، ومن نفرغ هاد الخليط من الفوق هكذا. نحاول نخلط مليح ونفرغو. كي نفرغو لازم نمشيه كامل من الفوق باش نغطي كامل هذيك البطاطا. وهنايا كاضافه تقدروا تستعملوا شويه تاع المعدنوس، كيف راح يعطينا بنه من اروع ما يكون. هنايا راني نحاول نغطي هذيك البطاطا ولا نغطسها في هذيك السلطه ولا هذيك لاصوص اللي خدمتها. ومن بعد نزيد كميه تاع الجبن المبشور. هنا استعملوا اي جبن مبشور متوفر عندكم. انا استعملت جوده، درتو كامل من فوق هكا طبقه مليحه باش كيذوب يجي بنين بزاف هكذا. ومن ندخلها للفرن نشعلها من التحت حوالي ربع ساعه على نار تكون قليله، وما نزيد لها من الفوق ونخرجها. وهذه هي الكراتان تاعي بعد ما طابت. كما راكم تشوفوا راهي بيان غراتيني، جات محمره مليح من الفوق وماشي محروقه. والريحه تاعها كي تخرجوها من الفرن واحد الريحه ما شاء الله، ريحتها وبنينه. دوك نقسم معاكم قطعه تجي داخل مشمخه ومعسله وماشي كامل ناشفه كيما راكم تشوفوا.
شوفوا لداخل كيفاش تجي معسله ماشي كامل ناشفه، وتجي بزاف بزاف بنينه. نتمنى تكون عجبتكم وصفه اليوم، سهله سريعه وخفيفه وظريفه، والمذاق تاعها من اروع ما يكون. ما تنسوش تجربوها وتخليوا لي رايكم في التعليقات، وما تنسوش ديروا جيم وتبارطاجيو الوصفه مع اصدقائكم. شكرا على المشاهده، تهلاو في رواحكم، وستنوني فيديو جاي مع وصفات جديده باذن الله. مع السلامه.